والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهقا فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من تشبه بقوم فهو منهم أو كما قال عليه الصلاة والسلام فيا أيها الحاضرون الأول عليكم بالإيمان إن الإيمان هو رأس العبادات. وعليكم بالتقوى. فإن الله يحب المتقين. وعليكم بالسنة وسنة الخلفاء الراشدين المهديين. إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين. واياكم البدعه إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: كل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وعليكم بالجماعة فإن الله تعالى قال واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ورفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم Alhamdulillah His time